خوتي السلام عليكم. الزول في اللاون ما تهليت. سمحوا لي on a été coupé la première vidéo donc صار لي un petit souci donc entre deux كما قلت لك حبابنا في لا فيديو اللي جازت قلت لكم التوانسه ما عندناش بروبليم معاهم فيما يخص يعني البروبليم تاع ليميغراسيون كلونديستين هذه. التوانسه اللي في الجزائر مديكلاريين، الحكومه الجزائريه على بالها هما شكون sont résidents. En ce qui concerne Touansa qui transitent par l'Algérie, كاين اللي يجيو pour des visites familiales ولا اشياء من هذا القبيل ولا قضيان يدخلوا يخرجوا، ما عندناش هذا البروبليم. عندنا مشكل حنا مع شكوبيستانيين اللي مستقرين في الجزائر كي بروفي دو لا سيتواسيون تاع يعني لا نون دوموند دو فيزا 3 شهور libre de circulation. libre de circulation c'est-à-dire ما تجوستيفيو انك ساكن، ما تجوستيفيو انك شو راح دير وانك راح تخدم، شحال دراهم جبتهم معاك، وين تصرف. le gouvernement algérien n'a aucune vue dessus. ça marche خوتي. هاد لا سيتواسيون جات suite soi-disant entre guillemets la réciprocité qui a été appliquée par Bouteflika ou جماعة بوتفليقة نهار اللي je crois en 2005 ولا 2006 نهار اللي ميمي 6 a décidé d'enlever الفيزا. قال لك انا نحي الفيزات بين الدول دونك الجزائريين يدخلوا كيما يحبوا. هذاك لو مومون بوتفليقة قال لك جابليك لا ريسيبروسيتي. بصح سو امبولسيون اي بريسيون من جماعه من الغرب الجزائري، نقولها يعني اللي عجبو ما عجبوش ما عجبوش، هذه حقيقه. من الغرب الجزائري كلكو او غرادي وكلكو او ريسبونسابل مثل مسان من وهران من مستغال من الغرب الجزائري اللي عندهم بلوس دو سي فو فولي دافينيتي وعاطفيه مع الشكوبيستانيين، جابوهم باش يديروا لهم لا ديكوراسيون لو بلاطر. نتفاهموا مليح، الشكوبيستانيين ما يفهموش اون نا با بوزوان دو فو كوم مان دو في الباتيمون باسكو تخدموا البلاطر والصبيغه. نقطه النهايه داكور، النقطه النهايه نو فو كومباري با او تورك ولا او شينوا اللي يخدموا في الجزائر افيك دي كونترا اونتر ناسيون بلاد البلاد. المعلمين تاعهم باي لي شارج في لو تاريف كو باي l'Algérie pour l'exécution de ces chantiers là. لي شارج خالصين، الخدامين هادوك يكمل الشونطي يقودوا يروحوا لبلادهم. سا مارش. نتوما جيتو تسكواتيو خدمه غير شرعيه. هاد الفيزا تاع 3 شهور اندارت بور دي ريزون فاميليال اي هيومان، ما اندارتش للخدمه. داكور. دوك نطالب انا ان شاء الله جو دوموند لو غوفرنمون الجيريان عندنا دي نوفيل بريغاد مديورين للكونترول تاع لي سون بابيي في الجزائر. سا مارش. هاد لي بريغاد على بالهم تخي بيان بصح يفون لا سور دوغي وين كاينه الخدمه غير الشرعيه. على بالهم بلي الشكوبيستانيين راهم في الشوانط، نتوما تروحوا تحوسوا عليهم هنايا في البارك وتروحوا تحوسوا عليه في لي بلاج ومانيش عارفوا الدور، يحوسوا خالصين ويدوروا هذيك لور فييكول. هاد لا بريغاد روح للشوانط تهدر برك الحس المدني، تهدر دون نيبورت كيل فيل يقولوا لك هم الشوانط وراهم يخدموا، تروح تكونترولي الشونتي. هاد الشونتي حبيبنا انت شكون منا؟ راك انت الجيريا خدمت شكوبيستاني خدمه غير شرعيه تخلصها غاليه، تو استيم لي ترافو تعطيهم له اموند. هادوك ليستيماسيون دي ترافو هادوك شكوبيستانيين ابخي لانستوراسيون دي 15 جور سون فيزا، اذا كان في ال 15 جور تاعو ماشي لا فوت تاعو قال روح حبيبنا راك مسرح عندك 15 يوم راك تدور، هذا اللي لا اكسبتي دو بايي بور كيلكو شوز. سا مارش. فات ال 15 جور reconduite à la frontière caché rouge non retour. ما تزيدش تعاود تدخل الجزائر، ما تزيدش تعاود تدخل الجزائر افيك تي زومبرانت بيومتري تاعك. نقطة للنهاية خوتي. وهاد لا بريغاد هادي من المستحب دو بريفيرونس ماشي درك هذيك الانسان الشاف دو بريغاد من مستغالم ديرو يكونترولي مستغالم. انت من مستغالم هاك لوجمون فونكسيون ودي و tu prends la tête d'une brigade في بسكرة. بسكري يروح لوهران وليد الشاف دو بريغاد تاع الكونترول تاع لي ترافايور كلونديستان من تاع راس تبعتو لالجيري. ما يقولكش العرش تاعي ما تخيبو القبيله تاعي هادوما ولاد عمي ولا ما نقدرش نربح العيب مع الناس. دير انسان اللي يربح العيب، حفزو بالصالير وكون تو الفي ديبلاسي دو ولايه اشاك فوا توفر له فيكول دو فونكسيون وتوفر له لوجمون دو فونكسيون باش يخدم تو سامبلومون افيك ان اوبجيكتيف. دير له ان اوبجيكتيف
قال لي يولي يحوس عليهم وبليجي يحوس عليهم. دير كيما دايرين في اوروبا. Ils ont objectif des objectifs pour les agents de police تاعهم pour les amendes. Objectif ما دير سون amende نتايا في شهر tu es mal noté وخلاص et puis c'est tout. هذه النقطة النهاية. و je demande حنا ماشي سردنية كيما دياسبورا نهضروا بدون مرجع ولا نهضروا sans être logique et pragmatique et يعني نجبدوا الحبل غير من جهتنا. نطلب من الشكوبيستانيين يفون دو ميم دو لوت كوتي. جزائري حكمتوه حرق لي 15 جور رجعوه لنا انو فخي، وانتم اللي نحكموه فات 15 جور نرجعوه لكم افو فخي. داكور. هذا اللقاء هذا يندار بين لي مينيستر تاعنا بين لي ديبلومات تاعنا ينظروا في هذه القضيه ويعاودوا يعدلوا الحاله. تعديلي اوبليغاتوار خوتي. رانا في وكر تاع توتر. المالي، ليبيا، تونس، الحاله يعني كريز كيما يقول لكم ايكونوميك في تونس ايكوري جايه. شكوبيستان، الصحراء الغربيه مع البوليساريو. شكوبيستان الحاله تسخن قرقارات والبلوكاج ومنا. الامارات داروا لنا باز في موريتانيا راهم وين يعطيوها لي زاميريكا والصهاينه. رانا مسركلين بلا ميرد ولي بروبليم. هاي الحاله متشربكه احبابنا، ما راناش في لا سيتوياسيون اللي كنا فيها يا 15 يا 20 الحاله اللي مخوضه خوتي. اذا الحاله تسقمت يديروا لي ديبلومات بيناتهم معاهده، قال اذا تسقمت دو لو فيتور تتكلم الحاله نعاودوا نوليو كيما كنا افون بوكوا با ولا مانيش عارف. قال اريفيزي تو لي 5 ans. راكم حابين ديالوج سانسير ها والديالوج سانسير سا سي دو ديالوج سانسير. نخرجوا لكم للعيب نقول لكم كاسكو نو فا با. هاد النقطه حنا سا نوز ارونج با اوتون كالجيريان سا نوز ارونج با. قال لك وي وانتوما لي شينوا لي تورك باي دي شارج. الباترون الجزائر بنى لهم طون دو لوجمون يعطيو له طون في هذيك الطون كلش فيها لداخل. كيما يقول لكم في لا فاكتور فيها لا مان دو، فيها لا لوجيستيك، فيها الماكله تاع الخدامين، ترونسبور، فيها كل حاجه. لي شارج تو تي انكلو دون في لا فاكتور. يكملوا تراكا الشونطي ما يقعدش تركيا يروح لبلادو. الشنوي ما يقعدش يروح لبلادو. والشنوي اللي قعد تاجر، شنو هو تجار ما يخدمش فونكسيونير، يخدم البلاط والصبيغه تاجر كوميرسون. انا قلت لكم شكوبيستاني يجي يحل قهوه ولا يدير شركه ينفيستي يحل كونت يخلص يستعمل الدينار يروج الدينار يدور يديكلاري الخدامين مرحبا به. ما يأذينيش انا ما تقلقنيش. تقلقني كي تجي تسكواطي باطل. المعاهدات اللي درناهم معاكم تاع حل الحدود بوندون 3 موا ودرناهم مع التوانسه والليبيين سيتي بور دي ريزون هيومانيتير. تحواس توريزم ماشي خدمه ما قلتلكمش روحوا تخدموا. اذا حبيتوا تخدموا الحل ميميسيس ما لقاش للريافه والوجاده كيفاش يعيشهم. على بالو باللي كاين 700,000 شكوبيستاني عندنا داخلين وخارجين. دي سونتين باغ جور، مئات. في تونس ايرلاينز، في اليطاليا اير الجيري يروحوا لتونس يكاشيو ويدخلوا 72 اور. مئات يدخلوا شكوبيستان ويخرجوا. راهو الاف دو بارتي دوطر باغ جور. كي كانت الازمه ما كانش تاع الكوفيد هذا. 700,000 عندنا شكوبيستاني عندكم. لازم تضربوا على حقهم ديبلوماتيكمون اون ايتون جونتي افيك l'Algérie qui les nourrit. باسكو 700,000 هادو يعاودوا يدخلوا دو 1 او 2 ans الشوماج ياكلهم والخدمه ولا كونكورونس بيناتهم. يديروا لكم مشكل في بلادكم. بوريطا يجي يحكم سافاليز ويجي الجزائر ينيغوسي بور الخدامين هادو. قال حنا عندنا دو بوتونسيال، نتوما عندكم دي بوزوان دون لا ديكو والاشياء هادوما. قال نديروا معاهده. جو سوي بيرسوادي كو ليتا الجيريان يقبل، يقول له يا با دو بروبليم، يقول له نديروا ان ابيل دو الشركات الجزائريه تسحق دي ديكوراتور اللي يخدموا هاد الخدمه تاع البلاطر. قال نديروا ان بيرو كومان يفون لور دوموند وانتوما تبعتوا لنا الخدامين او فونكسيون نوتخ دوموند. الغوفرنمون تاعكم يخلص عليهم دي شوز يجوا اسيغي واش انا القبيل. كيما هبطوا السروال ودرتوا مع اسبانيا تبعتوا لي فاغون تاع لي فريزيي جماعه تاع لي فريز. كيما درتوا مع الكورس تبعتوا دي فاغون دي زافيون كومبلي دي شارتير تاع الجماعه تاع لا كليمونتين.
اللي راهم رايحين الكورس هاد السمانه راحوا. كيفاش نتوما تهبطوا السروال وديروا معاهدات مع لي زوتيليزاتور وحنايا لا الجزائر تاعنا ناك الجزائر دخل وخرج الجيري روح معليش. موريتانيا يا دين الله بي بي تاع 5 مليار بي بي برودوي انتيريور بريت ما كاش كاع. موريتانيا و elle exige 60 € pour la demande de visa يديروها لهم سور بلاس في الحداده و elle exige 2000 € par camion. شكون بيستاني يدخل سور سون سول حط 2000 € عمله ما تحطهمش درهم ودخل تاجر على روحك يا با بروبليم. اروح حط لي تشو 200 € ضمانه سي تو حرق الفيزا تاعك ما تديهمش وحط لي تشو 100 € pour la demande de visa ادخل وما ديت 100 €. حنا لا دراهم لا قدر سادي شاب مشبعين نسب وطياح لا ربح. انا الديكوري اللي دير لي انايا دير لي انا لي زارابيسك في الحيط وفي البلافون حطهم في السليب تاعك حطهم في دوك نولي نهضر كلام بالكبير كاع سمحوا لي كاع حاجه ما يسحقهاش. انا سي با بيرسونيلمون كيلكو شوز كي ماتير ولا كيلكو شوز كي مو بلاي. مانيش جامع انا داري انايا مسجد دير لي انا الزليج دير لي الاخر كل واحد واش يحب. انا سي با دو مون كو. الجزائر تستحق بنيه تحتيه تستحق مساعده افيكتيفمون تاع اون مان دوف كاليفيي في الكروز اوفر. وعلاه يجوا تراكاو الشينوا الكروز اوفر بيطون فيبري بيطون اربي بنيان لوفاج ما نسحقوش انا الزليج انايا ودير لي الفسيفساء ديرها في بلادك. جامع ستروسكان انايا دير لي واسمو دير لي انايا الرياض لداخل والكاروات ولي تخيونك في الحيط والنوار. او الف ليله وليله انا حنجيب الجواري ما نسحقوش انا با بوزوان دو سا. قلت لكم جابتهم جماعه تلمسان وجماعه من وهران وتمستغال من الغرب الجزائري وما دخلوهم علينا. قال لك رانا نبنوا في الفيلات خلوهم يجوا يزينوا لنا الفيلات تاعنا باسكو يحبوا هذاك الشيء وهذيك لا مود كيما يقول لكم ديكور ارابيسك هذوك في لا ريجيون هذيك نقطه النهايه وخلاص الدم يحبس حديد قياس. داكور خوتي. دونك جيسبر كو الغوفرنمون الجيريان ياخذ دي ديسبوزيسيون dans l'urgence vu et en vue de la situation sécuritaire qui est dans la proximité géographique immédiate de notre pays. هذا ما كان chaque تاخذ اجراءات en fonction de l'évolution des choses. الحاله راهي يا كيما يقول لكم نادي الاطفال ماما نجوى يا محلاكي ومرزوق الديناصور والحاله راهي مليحه يا با بروبليم بوركوا با لا ريغور. حنا الحاله مقوده الكونسول يسب دياسبورا يسب بوخرا الفاضي تسب سلماطوز تسب و700 الف شكون بيستاني يا ربكم عمركم شغل قريب 1 مليون اون بيرمانونس عندكم داخلين خارجين. لو كان تشوفوا لي شيفر واش ترونسبورتي العرب واش ترونسبورتي اير الجيري واش تونس اير دخل تونس واش اليطاليا ترفد باغ جور تنخلعوا طيارات معمرين شكون بيستان. قريب نديروا كيما يقول لكم من كومباني جديده شكوبي ايرلاينز سبيسيالين خدامين مصاوات هادو. دونك خاوتي لازم بنادم يولي لعقلو. على بالكم الدول هاد الخواويزم هادوما الجهلاء الحيوانات اللي ما فواياجاوش وما عايشينش في البلدان المتقدمه وما شافوش الكره الارضيه كومون ان فونكسيون. على بالكم الدول اللي عندهم دي بروكسيميتي جيوغرافيك في اوروبا امريكا الشماليه واسيا كي تكون ان افلو ماسيف باسكو ان بيي اتير بارابور او سالير ولا بارابور او بوزوان كيما سويسرا مثلا بارابور لي فرونتاليي ايطاليان لي فرونتاليي المون ولي فرونتاليي فرونسي بالاخص لي فرونسي ولي زيتاليان. السويسريين ا مومون دوني كرهوا حياتهم قال لك ميم لي زومبلوا نون كاليفي داوهم من هاد لي فرونتاليي غلاو الشربه باسكو لي سالير سون ليبر في سويسرا. Ils ont gueulé, داروا le Parlement a voté كيما يقول لكم قوانين جديدة pour privilégier et motiver les sociétés à embaucher plus de résidents locaux suisses ou
la même étranger résident en Suisse que les frontaliers. Les frontaliers نضروا بزاف. حتى les gouvernements italiens ou français ont dépêché leurs représentants جاو ينيغوسيو معاهم قالوا على راكم غلقتوا علينا الحاله هكذا الخدمه نقصت الناس حنا عندنا دو شوماج في لي ريجيون فرونتاليير خلوا الناس تاكل الخبز. سويسرا قالت لهم يا با بروبليم سيني تشوف هنا معاهدات pour négocier leurs retraites, leurs assurances. Est-ce qu'ils disent assurance maladie française ou la assurance maladie italienne ou la assurance suisse ou la très bien. Suisse là, elle a renégocié de telle sorte باش تجبد الخسيره من جهتها. والحلال سي كالمي. داكو خوتي. هذه النقطة باينة هذه. الولايات المتحدة المكسيك بنات صور غلق الطرو بزاف ميم الخدمة المقودة تاع لي زيسباس فير والشوانط المقودين والخدمة كاع المقودة كاع هذوك لي مكسيكان داوها كاع وزاد الشوماج في الامريكان. الامريكان لا ديسيدي دير صور ودير معاهدات مع المكسيك باش تحمي سي فرونتيير تاعت المكسيك بزاف. المكسيك قالت لها انا جي با لي مويان دو سورفيي اي دو تاسوري كو مي روسورتيسون ما يجوش عندك. الامريكان قالت لها لا جو في برون لو دوسي اون شارج بنات صور والعسا ولا فيجيلونس. لو سول بيي فرونتاليي هو كندا اللي الامريكان عندها دي زاكور بريفيليجي مع لي فرونتاليي. هم الناس اللي تسكن في كيباك تعرف هذا ما كان عندهم ان اكور بريفيليجي باسكو علاه لورز ايكونومي سون ا بو بري سيميلير اي فونكسيون دو ميم سيستيم. يعني دايرين كيما يقولوا دي بريفيرونس بور لي كنديان كو لي مكسيكان. لي مكسيكان من الجهه الاخرى يجي يغلي الشوربه يغلي يخدم بور 1 دولار دو لور يخدم يا با بروبليم. المهم يخدم يبات برا في كارطون سا ديرونج با ولكن الامريكي ما يقبلش هذا الشيء هذا. داكو خاوتي. دونك الحدود ماشي سايبه سو ني با دار السموح ولا قهوه السموح شرب وروح. لازم الحكومه الجزائريه تاخذ اجراءات ولا لا ريسيبروسيتي اي دوموندي. جهه شكوبيستانيين نطلبوا منكم ديروا لا ميم شوز باسكو علاه خاوتي غدوه من غدوه كما قلت لكم تصرى زبله في المروك في المروك لي بروميي كي سخون فيزيو يحصلوها فينا ويديروا لنا اون موفيز بيبليسيتي سا سخا الجيريا يقول لك سي دي الجيريان اللي داروا. دونك اغلق باب دارك لا تخون جارك. هذا المثل الشعبي الكبير والعظيم اللي تكتب في لي زانال فو تو دير عزتي فرونتيير ما تشك في حتى واحد. هذا ما كان نقطة النهاية ما كاش حل يا با دوطخ سوليسيون. عزتي فرونتيير لو سول بيي في الموند. على بالكم اوروبا شوفوا مليحة هاد الخواويس هادوما يقول لك شو لوروب يزون ريوسي اوفير لي زوروب تو بو اون اوروب يا حيوانات tu te déplaces physiquement كيما تعب تاخذ طوموبيل تدخل تخرج ما تحسش كاع بالحدود. مي ولكن هالي تحوس خدمه تدخل مثلا لاسبانيا ولا تدخل لالمانيا ولا تدخل ما نحكيش على لا سويس باسكو لا سويس نو في با بارتي دو ليو. تدخل راك تحوس يا با بروبليم تقدر تشري تستهلك تاك ضرب ويكاند ضرب شهر يا با بروبليم شي يهضر معاك بصح تدخل تو رونتر باش تحوس على خدمه ابارتيغ دو مومون تلقى خدمه واش يدومونديو لك الاقامه يقول لك روح دير لا كارت دو ريزيدونس. ما عندكش كارت دو ريزيدونس ما تخدمش يحكموك يعاودوا يرفوليو لك بلا فرونتيير. بورتون لا فرونتيير ما كاش تيرستر جو بريزيز كواكو شكوبيستاني ما يفهموش يقول لك حلوا الحداده محلوله بالطياره. نحكي على لا فرونتيير تيرستر. سويسرا ما نحكيوش. سويسرا يحكمك تخدم بلا ريزيدونس السليب يجعدهولك. الماني يحكم فرنسي يخدم بلا ريزيدونس اونوار في المانيا السليب يجعدهولو. دونك خاوتي فو ات براغماتيك اي لوجيك. جيسبر كو هاد لي دو فيديو عجبوكم. ا تري بيانتو ان شاء الله والسلام عليكم.